السلام عليكم. معكم نجلاء لتعليم الجامع. كنتمنى تكونوا على خير وبخير، وكنشكركم بزاف على التعليق ديالكم والتشجيعات ديالكم. اليوم غنكملوا الدوفوار اللي درنا ديال بروميير اني كوليج ديال المات، خير فرنسي. كنا درنا الفيديو السابق، درنا التمرين 1 و2 و3 و4. وصلنا ليكزارسيس 5. كنبغيش نطول عليكم فيديوهات، داكشي قسمته لكم على جوج، وكنعتذر انني تاخرت في الجزء الثاني. كنتمنى تكونوا خرجتوا التمارين اللي خليت لكم. دابا غنديروهم بالصحيح. اكزرسيس 5، سامبليفيي لي فراكسيون سويفون. عندنا هاد الاعداد الكسريه غادي نبسطوهم، يعني غنختزلوهم، يعني بسيط الاختزال. دائما كنشوفوا القاسم المشترك بين البسط والمقام وتنقسموا عليه، اولا كنفكوا وكنختزلوا كيكون عندنا نفس الرقم في البسط والمقام كنختزلوه. اذا غنديروا تمرين 5. عندنا تمرين 5 ك كتساوي 42 على 70، و ال 63 على 18، ام 15 على 10، ان 49 في 4 على 35 في 14، و بي 77 على 33. عندنا ك 42 و 70، يعني راه مضاعف. القاسم المشترك بيناتهم واضح، 42 اللي هي 6 في 7 و 70 اللي هي 7 في 10. اذا القاسم المشترك اللي بيناتهم هو 7. اذا 42 على 7 هي 6، و 70 على 7 هي 10. بون هذه حتى هي مازال خصها تختزل. 6 على 10 يعني غنقسموها على جوج. 6 مقسوم على جوج 3، و 10 مقسوم على جوج هي 5. عندنا 63 على 18. ثاني 63 هي 9 في 7، و 18 هي 9 في جوج، يعني غادي نقسمو على 9، هو القاسم المشترك بيناتهم. اذا 63 على 9 7، و 18 على 9 2. 15 على 10 واضحة على 5، 15 على 5 3، و 10 على 5 2. ان 49 مضروبة في 4 على 35 مضروبة في 14. كاين اللي غيجي يحسب الضرب ومن بعد كيبدا يختزل. لا، نحاولوا نفكوهم، راهم باينين. نفكو ونختزلوا. يعني 49 هي 7 مضروبة في 7 هي 49. 4 هي جوج في جوج. 35 7 في 5، و 14 هي 7 في 2. إذا 7 مع 7، 7 هادي مع 7، 2 مع 2، بقات لينا البسط بقى فيه 2 والمقام 5، يعني جوج على 5. بي 77 على 33 نفس الشيء، اما قسموا اولا فكوا بهاد الطريقه واختزلوا، راه بسيط. على 11 هي 7 على 3. هذا هو التمرين 5. تمرين 6. هنا A et B sont deux entières naturelles telles que A fois B égale 4. Calculez l'expression M égale 5 fois 3A fois 6B moins 100. إذا عندنا هنايا عددين صحيحين طبيعيين بحيث A و B تساوي 4. خصنا نحسبوا هذا التعبير هذا. إذا exercice 6. On a A fois B égale 4. هذه هي اللي غنخدموا بها في التمرين. عندنا M égale 5 fois 3A fois 6B moins 100. هنا ملي نلقاو
3 بحال هكا، هي كتعني 3 مضروبه في ا. يعني ملي كيكون عندنا الرقم والحرف ما كنديروش بيناتهم مضروب، كنكتبوها بحال هكا 3 6 بي 4 دي، يعني ما كنديروش داك العمليه ديال المضروب، ما كنكتبوهاش بيناتهم. وهنا كتعني هذه 3 مضروبه في ا و6 مضروبه في بي. دائما القاعده اللي عندنا في اي عمليه كنسبقوا الضرب ومن بعد نمشيو نديروا الناقص. اذا غنحسبوا الضرب 5 مضروبه في 3 مضروبه في 6، يعني غنحسبوا الاعداد اللي معروفين ومن بعد غنبقاو لنا الحروف. 5 في 3 اللي هي 15، بقات لي 6 ماشي مشكل نحسبها مره اخرى. 15 ا مضروبه في 6 بي ناقص 100. دابا 15 في 6 هي 90، 6 في 5 30 هي 90 مضروبه في ا مضروبه في بي ناقص 100. هاد ا مضروبه في بي هي هادي، انا غنعوضوها بالقيمه ديالها، غتعطينا 90 مضروبه في 4 ناقص 100. 90 مضروبه في 4 اللي هي 360 ناقص 100 اللي هي 260. اذا ام كتساوي لنا 260. ثانيا هيا x et y deux entières naturelles telles que x plus 2y égale 10. نفس الشيء، غير هنا كان عندنا a fois b وهنا عندنا x plus 2y. calcule n avec n égale 2x plus 4y moins 15 plus 4. يعني غنكالكوليو هذه بحيث هذه هي اللي غادي نعوضوا، هاد x زائد y غنعوضوها ب10 ونحسبوها. اذا دائما عندنا ثانيا عندنا x المعطيات اللي عندنا ايغال 10، هذه هي اللي غنخدموا بها. n ايغال 2x plus 4y moins 15 plus 4 ايغال، هنايا خصنا تكون عندنا x زائد 2y هي اللي 10، هنا عندنا 2x زائد 4y، يعني الا رديتو لها البال كاين عندنا هنا واحد العامل مشترك، يعني غنعملوا هذه العامل المشترك هو 2. شنو يبقى لنا x زائد 2y ناقص 15 زائد 4. اذا دابا هذه وحدت لنا الصوره، هاد x زائد 2y هي 10 غنعوضوها تساوي 2 مضروبه في 10 ناقص 15 زائد 4. غنحسبوا الضرب اللي هو 20 ناقص 15 زائد 4. دابا نحسبوا عادي، 20 ناقص 15 تساوي 5 زائد 4 اللي هي 9. يعني ان تساوي 9. هذا هو التمرين 6. 7 كالكولي هو في غير الحساب. exercice 7 هذا كالكولي. عندنا r هي sous forme de fraction ولكن فيها denominateur والنوميناتور على حساب عندهم عمليه طويله شويه، غنحسبوها عادي كما حسبنا التمرين الاول. 147 ناقص 14 مضروبه في 5 زائد 39 مقسومه على 3 مضروب في 17 ناقص 5 مقسوم على 4 زائد 11 على 456 ناقص 186 مقسومة على 3. غنمشيو مرحلة بمرحلة نحسبو ما بين الأقواس وحنا غاديين شوية بشوية تنحسبوها. عندنا القوس الأول فيه 147 ناقص 14 مضروبة في 5 زائد 39 مقسوم على 3. إذا نحسبو داخل الأقواس كاين الضرب والزائد والقسمة والناقص، غنسبقهم الضرب والقسمة ومن بعد غنرجعو نحسبو المرحلة الثانية الناقص والزائد، نفس الشيء في القوس الثاني. إذا 147 غنكتبوها ما غاديش نحسبوها دابا، ناقص 14 مضروبة في 5 اللي هي 14 مضروبة في 5 كتساوي لينا 70. 5 في 4 هي 20 و5 في 1 5 زائد 2 اللي هي 7
كتساوي لينا 70 عفوا، زائد 39 مقسومة على 3 اللي هي 39 مقسومة على 3 اللي هي 13. هذا بالنسبة للقوس الأول. القوس الثاني نفس الشيء، تنحسبو داخل الأقواس. عندنا 17 ناقص 5 كتساوي لينا 12 مقسومة على 4 زائد 11 على 456 ناقص 186. 6 0 15 8 7 4 2 270 مقسومة على 3. نرجعو نفس الشيء دابا نحسبو. هنايا بقى لينا غير الناقص والزائد، يعني نحسبو العملية عادية. يعني 147 ناقص 70 هي 77 زائد 13 مضروبة. هنا غنحسبو القسمة ومن بعد نحسبو 12 مقسوم على 4 هي 3 زائد 11 270 مقسوم على 3 هي 90 27 مقسوم على 3 هي 9 نزيدو صفر. 77 زائد 13 3 زائد 7 صفر و1 زائد 7 8 1 هي 9 مضروبة 3 زائد 11 هي 14 على 90. إذا عندنا هنا الضرب غنختزلو هادي مع هادي وغتبقى لينا R تساوي 14. هذه هي العملية الأولى R. العملية الثانية S هي هذه تساوي 156 165 مقسومة على 5 على 136 ناقص 41 زائد 6 مضروبة في 5 مقسومة على 2. دائما طبقوا القواعد، ما تخافوا حتى من شي حاجه. عندك القسمه انا نحسبقوا. عندنا القسمه 165 مقسومه على 5 اللي هي 33. لتحت عندنا ناقص زائد ضرب القسمه، نسبقوا ضرب القسمه ومن بعد نحسبوا الاخرين. هي 136 غنكتبوها ناقص 41 زائد 6 في 5 اللي هي 30 ومن بعد نقسموا على جوج. نمشي لكم مرحله بمرحله باش ما تلفوش. 33 على اللي ما غيتحسبوش كيتكتبوا 30 مقسومه على جوج هي 15. 33 على 136 ناقص 41 هي 95. عفوا هنايا كاين زائد 15 تساوي 33 على 15 على 110. 33 على 110 33 على 110 ممكن نختزلوها. نقسمو هنا على 11 ونقسمو هنا على 11. كيعجبني الاعداد الكسريه انا تختزل. الاعداد الكسريه فينالمون يتختزل يكون بسيط حسن. 3 على 10 ممكن الا خليتو هكا 33 على 110 راه صحيحه، اختزلتوها راه صحيحه. يعني اس تساوي 3 على 10. التي عندنا هي 9 زائد 21 مقسوم على 7 ناقص 4 مضروبة في 3 مضروبة في 2019 2018 زائد 5 مضروبة في 5 ناقص 4 مضروبة في 6 زائد 1. ت تساوي هنا 9 زائد 21 مقسومة على 7 ناقص 4 مضروبة في 3 مضروبة 2019 مضروبة في 2018 زائد 5 مضروبة في 5 ناقص 4 مضروبة في 6 زائد 1. إذا غنمشيو شوية بشوية. تساوي أول هنا زائد ناقص مقسوم ناقص مضروب يعني 9 زائد
21 مقسوم على 3 عفوا على 7 هي 3 ناقص 4 مضروبة في 3 12 مضروب. هذا الرقم هذا كبير ما نحسبوش دابا، نخليو من بعد نشوفوا. ربما دائما العمليه الكبيره خليوها اخر حاجه، ربما يكون شي حاجه غادي نتخلصوا منها نهائيا بلا ما نحسبوها، نعذبوا الوقت، نعذبوا راسنا ونضيعوا الوقت. زائد هنا 5 في 5 25 ناقص 4 في 6 24 زائد 1 9 زائد 3 هي 12 ناقص 12 اتضحت لكم الصورة دابا 2019 مضروب في 2018 زائد 25 ناقص 24 هي 1 زائد 1. هنا صفر، ملي غنضربوه في هذه غيعطينا صفر، يعني بلا ما نضيعوا الوقت نحسبوها، زائد 2. اذا ت تساوي 2. صفر مضروب في هذا الرقم كامل كيعطينا صفر زائد 2 هي 2. هذه دابا بالنسبه للتمرين 7. دابا بقى لنا التمرين 8. تمرين 8 عندنا dans un collège il y a 3 niveaux. Chaque niveau contient 7 classes option arabe et 3 classes option français. Chaque classe contient 40 élèves. Combien d'élèves dans ce collège؟ يعني عندنا واحد الكوليج فيه 3 ديال المستويات، كل مستوى كيتضمن 7 الاقسام خيار فرنسي و7 الاقسام خيار سبعة الاقسام خيار عربي و3 الاقسام خيار فرنسي، وكل قسم فيه 40 تلميذ. chaque classe contient 40 élèves. شحال من تلميذ عندنا في هذا الكوليج؟ يعني مساله بسيطه، حاولوا غير ديروا شي انشيما بحال هكا ولا شي حاجه اللي غتبسط لكم باش تعرفوا تحسبوا. exercice 8 قلنا عندنا dans un collège il y a 3 niveaux. يعني premier niveau on a 7 classes option arabe و 3 classes option français. يعني 7 classes. هنا نوضح لكم التمرين. 7 classes option arabe ou 3 classes option français. chaque classe contient 40 élèves. يعني هنايا هاد السبعه لي كلاس كل كلاس فيها 40 élèves. 40 élèves. نفس الشيء هنايا كل كلاس فيها 40 élèves. يعني 7 الاقسام كل قسم فيه 40. هذا القسم فيه 40 40 40 40 7 الاقسام، وهذا عاوتاني 3 الاقسام كل قسم فيه 40 40 40. اذا بالنسبه هنايا غيكون عندنا بروميير نيفو غيكون فيه 7 فوا 40 بلس 3 فوا 40. يعني كل قسم فيه 40 تلميذ ديال العربيه وكل قسم فيه 40 تلميذ ديال الفرنسي. يعني 7 الاقسام العربيه و3 ديال الفرنسي. هذا بروميير نيفو. نفس الشيء دوزيام نيفو، نفس السيستم عندهم، حتى هو عنده 7 الاقسام ديال العربيه زائد 3 الاقسام ديال الفرنسيه. تخوازيام نيفو نفس الشيء، يعني 7 8 9 كلهم عندهم نفس العدد ديال الاقسام ونفس العدد ديال التلاميذ. 7 الاقسام ديال العربيه و3 الاقسام اللي كيدرسوا بالفرنسيه. يعني هادو كاملين. هذه هي المساله باختصار. اذا كي غنديروا نحسبوا عدد التلاميذ سهل، اما غتحسبوا ديروا 7 في 40 وضربوها في 3 وتزيدوا عليها ثاني 3 في 40 وضربوها في 3، اولا غادي تكتبوها بحال هكا 7 مضروبه في 40 زائد 3 مضروبه في 40
كلشي غنضربوه في 3 المستويات. صافي نحسبوها بحال 7 في 40. 7 في 4 هي 28 و 3 في 4 هي 12. نضربوها في 3. 280 زائد 120 هي 0 0. 2 8 هي 10. 1 و 2 3 هي 4. 400 مضروبة في 3 تساوي 1200. يعني هاد الكوليج فيه 1200 تلميذ. نقولوا دون سو كوليج il y a ولا on a 1200 élèves. هذا هو تمرين 8. كنتمنى يكون فتكم ولو بالقليل، واللي لقى شي اشكال ولا عنده شي تمرين اولا شي درس بغى نديرو يخلي لي في الكومونتير. وكنعتذر ما كنتش كنجاوب على لي كومونتير كاملين. كنتمنى اي واحد بغى شي حاجه يمشي لاخر فيديو يخليها في الكومونتير، لان الوقت وما كنرجعش للفيديوهات القدام نقرا لي كومونتير. وكنعتذر الا شي واحد ما جاوبتوش الا ما شفتش الكومونتير ديالو. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، واللي مازال ما تابوناش معايا في القناه ابونا ويفعل الجرس باش يوصلوا اي جديد. وكنشكركم مره اخرى.